السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة نصف الدائرة. هنا اللي باللون الأزرق. معنا هنا مثلث قائم الزاوية. مثلث قائم الزاوية هنا، وعندك ضلعي القائمة 3 وهنا 4 والوتر موجود 5. وطبعا موجود في الداخل نصف دائرة باللون الأزرق. المطلوب إيجاد مساحة هذه النصف دائرة. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر طبعا نصف الدائرة بيكون لها مركز، فبالتالي من المركز هنبتدي إن احنا نرسم نصف القطر ونصف القطر، ونبتدي نشوف مع بعض الشكل كالتالي. كما نرى ابتدينا ان احنا نرسم نصف القطر وهنا نصف القطر، وطبعا نصف القطر هنا هيكون معاك عامل زاوية قائمة، لان هنا نصف القطر مع اي مماس بيكون ايه بيعمل زاوية قائمة. دي من نظريات الدائرة. يبقى هنا زاوية قائمة وزاوية قائمة، يبقى اذا كل ده عبارة عن ايه؟ هيطلع الشكل ده موجود معايا، لان هنا كل ده ار وهنا ار وهنا ار، يبقى اذا ده مربع. الاضلاع كلها متساوية، وايضا ايه الزوايا كلها ايه؟ متساوية كما نرى امامنا. طب هنا اتفقنا ان الجزء ده عبارة عن ار، تمام، وكل الضلع ده كان كله سلاسل، اللي هو كل الضلع ده من المعطيات طبعا. يبقى الجزء العلوي اللي فوق ده، الجزء ده بس فقط كده عبارة عن ايه؟ ار سلاسة ناقص الار. طب وهنا كل ده هنا 4، يبقى ده ار، يبقى هنا عبارة عن ايه؟ 4 ناقص الايه؟ ناقص الار كما نرى امامنا. هتلاحظ هنا ان في مثلثين، المثلث الاول ده وهنا مثلث رقم 2. المثلثين دول هنا تلاحظ ان هم ايه؟ في عملية ايه بينهم؟ في عملية تشابه بين المثلثات كما نرى امامنا. هنا الزاويه دي لو سميناها سيتا 1، هنا هتلاقي الزاويه اللي هنا دي بتنظرها سيتا 1 زيها تماما. طب ودي اللي سيتا 2، دي سيتا 2، دي في هنا متساويين بالتناظر. وطبعا هنا القايمه بتكون بتعم على الجانبين، يبقى هنا الزاويه المثلث ده قائم، وايضا هنا المثلث ده ايضا قائم كما نرى امامنا. فبالتالي هنا من التناسب ممكن ان احنا نوجد عملية تناسب بين المثلثين المتواجدين امامنا. اهو لو جينا ان احنا نركز مع المثلثين، هنبتدي مع المثلث الاول اللي هو رقم 1 فوق. هناخد هنا ضلع القايمة هنا اللي موجود معايا، هنا الارتفاع اللي هو 3 ناقص الار، الجزء ده على طبعا الار. وبالتالي من المثلث الثاني هناخد الارتفاع اللي هو ار هنا مع 4 ناقص الار، ونبتدي طرفين في وسطين، نضرب طرفين في وسطين. في حالة ضرب الطرفين في الوسطين يبقى الار هنا لما تتضرب مع الار هتعطي الار تربيع بتساوي هنا الار ناقص 3 مضروبة في الار ناقص 4. وبالتالي التلاتة في 4 بتكون ب12، والتلاتة نضربها في الار يبقى هنا سالب 3 ار، وهنا سالب 4 ار اهي، والار في الار بار تربيع، وطبعا دي كانت سالب في سالب بايه؟ بموجب. الاشارة هنا تكون ايه؟ موجبة كما نرى امامنا. وهنا لو جينا ان احنا نلاحظ هنعمل هنا المعكوس، هنا الموجب دي سالب 7 ار، نحط لها موجب 7 ار عشان يروحوا مع بعض طبعا. ودي هنا موجب الار هنحط لها ار تربيع، يبقى هنا هنحط لها سالب الار تربيع. ونفس الشيء هنا سالب الار تربيع، ونضيف طبعا لان احنا ضفنا هنا 7 ار، فبالتالي دول هنا بالسلامة كده هيروحوا. وهنا نفس الشيء دول بالسلامة كده، ودول كمان بالسلامة كده، فالدنيا ايه؟ بتهدى معانا. فهتلاقي معاك ان 7 ار بتساوي 12. طبعا هنقسم على معامل الار اللي هو السبعة، نقسم على السبعة للطرفين، فالار السبعة دي بالسلامة مع السبعة اللي هنا، يبقى الار بتساوي كام؟ الار هتطلع 12 على السبعة. يبقى زي ما احنا قلنا الار ب 12 على ايه؟ السبعة. طبعا انت تعلم ان مساحة الدايرة بتساوي باي ار تربيع، ودي نصف دايرة، فبالتالي بنحط النصف في الاول كده. النصف ده ليه؟ عشان ده نصف ايه؟ دائرة، عشان الامور تبقى واضحة معانا. يبقى النصف اهو في الباي وفي الار تربيع. طبعا الار موجودة معانا 12 على 7، فبالتالي هنكتب 12 على 7 بس الكل ايه؟ تربيع. طبعا ال 12 تربيع يعني 144، والسبعة يعني 49، فهتكون المساحة بتساوي نص باي في 144 على ال49. ولو جينا طبعا بالآلة الحاسبة كما نرى أمامنا وابتدينا إن احنا نوجد الناتج، هيكون الناتج هنا تقريبا 4.6 هنا سنتيمتر مربع. أتمنى إن أنتم تكونوا استفدتم من حلقة النهاردة. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.